اللهم صل على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان، المجيب على من صلى عليه في كل زمان ومكان، صلاة تغفر بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وتقضي بها ديوننا وتكشف بها همومنا، وعلى آله يا مولانا وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك سترا يحجب ما اقترفناه، وعلما منك يزيل ما جهلناه، ورزقا واسعا يفوق ما تمنيناه، وعافية تحفظنا بها مما نخشاه، ورضا يغنينا عما فقدناه، يا ربنا ويا سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله. يا صباح الحيوية، يا صباح النشاط، يا صباح الطاقة الإيجابية. عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ربنا يجعل في يومكم الخير والسعادة والبركة والزيادة، ويرزقنا ويرزقكم ويرزق كل مشتاق بما يشتاق، عاجل غير آجل، يا رب اللهم أمين. فيديو جديد النهاردة كله نشاط وحيوية وطاقة إيجابية. هنعمل فيه حاجات حلوة جدا وروتين مشجع جدا جدا، ويلا بينا نبتدي في يومنا النهاردة. بس قبل ما نبتدي في روتين يومنا نسمي الله ونصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونقول اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم انصرني ولا تنصر علي، اللهم اهدني ويسر الهدى لي. استعيني بالله في كل أمور حياتك، استخيري ربنا في أي أمر بتحتاجيه، أي أمر إن كان بسيط أو كبير أو أي حاجة. خلي دايما الاستخارة دي مشوار في حياتك أساسي. حتى لو رايحة تشتري إن شاء الله يا رب بلوزة، استخيري ربنا وقولي دعاء الاستخارة دايما في أي حاجة قبل ما تعمليها. لو ربنا رزقك بالمجموع اللي كنت بتتمنيه وهتخشي الكلية اللي انتي نفسك فيها وبتحلمي بيها، قبل ما تدخليها استخيري ربنا، يمكن ما يكونش فيها الخير ليكي. الاستخارة بتيسر الأمور، إن كان خير ليكي فربنا بيسره، وإن كان شر ليكي فربنا بيبعده عنك. ودايما الاستخارة جوابها بيبان في تيسير الأمر. يعني لو ربنا يسر لك الأمر ده، دي بتبقى نتيجة الاستخارة بتاعتك. لو ربنا حجب عنك الأمر ده، دي برضو بتبقى نتيجة الاستخارة بتاعتك. فخلي الاستخارة معاكي في كل أمور حياتك. إن شاء الله يا رب راح تعملي إيه؟ لو راح تخلعي ضرسك والدكتور قالك اخلعي ضرسك، قولي له ثواني هقول الأول دعاء الاستخارة. صدقيني والله الاستخارة دي حاجة جميلة جدا. هي طبعا بتبقى ركعتين لازم تصليهم، لكن مش في كل الأوقات لازم تصلي ركعتين. يعني مثلا لو في أمر انت خلاص لازم تاخدي قرار فيه دلوقتي وما عندكيش وقت ان انت تصلي، خليكي حافظة دعاء الاستخارة وهو سهل جدا، هتقوليه على طول وان شاء الله ربنا ييسرلك كل أمور حياتك. الاستخارة حلوة قوي قوي، إن كانت في أمر كبير أو أمر صغير خليها دايما معاكي في حياتك. يلا بقى نخش في روتين النهاردة. زي ما شفتوا كده معايا عملت كده فطار كان حلو قوي. الساندوتش اللي انتوا شفتوه ده كانت جبنة كده بيضة عادية جدا، وحطيت عليها فلفل اخضر، وحطيت عليها كام شريحة كده من الجبنة التركي. انا بحب الجبنة الفيتا، بس هي علشان بتبقى عدبة فانا محبش الجبنة العدبة، فبحب كده احط عليها شرايح جبنة تركي علشان ايه تديها طعم حلو كده. وبعدين بقى جبت مقلاية كده وحطيت فيها معلقة سمنة على شوية زيت بصوت قوي، وقمت جايه مشوحة الرغيف ده عليها يمين وشمال لغاية ما ادى اللون الحلو ده، وكمان الجبنة التركي ساحت فيه كده وكان طعمه حلو قوي قوي قوي. عملت بقى جنبه كده كوباية شاي، وكمان حطيت الطماطمايه اللي احنا متفقين ان الطماطم ليها فوائد حلوة جدا، ليها فوائد كتير قوي. فخليها بس ايه يعني حتى لو ثمرة واحدة بس تفطري بيها الصبح، تفتح نفسك على الاكل، وبرضو ايه هتديكي فوائد حلوة جدا للشعر وللنظر للعظم وللقلب. بجد فوائدها حلوة جدا، فحاولي بس حتى لو ثمرة واحدة تفطري بيها الصبح. تمام. وحطيت بقى كمان ليمونه كده مخلله على زيتونه مخلله، وقعدت بقى كده فطرت، وكان فطار حلو جدا. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك.
خلصت بقى الفطار، قلت بقى اخش على اوضه الاطفال. بقالي بصراحه فتره سايبه كده الملايات بتاعتها، وكانت عايزه نظافه حلوه كده شويه. غيرت بقى، شلت بقى الملايات، بس الاول قبل ما اشيل الملايات نفضت الشباك كده بالفرشه، علشان اي اتربه هتخش على السرير تخش على الملايه، وانا كده كده هشيلها وهنفضها وهغسلها. وكمان شلت الستاير عشان هغسلها بقى واغيرها، احط الستاير غيرها، احط الستاير الاساسيه بتاعت الاوضه دي. نفضت بقى كده السراير من اي اتربه فيه ومن اي حاجه، وشلت كمان اكياس المخدات والحاجات دي. وهطلع المخدات دلوقتي البلكونه، هشمسها كده تشميسه حلوه جدا. هنا بقى الملايات دي انا هاخدها هغسلها، ودي كانت ملايات الاوضه الكبيره بتاعتي، اوضه النوم الكبيره. فانا لما باجي اغسل الملايات بحب اوحد لونها، يعني بخليها كده لونها موحد كده مع بعضها. يعني لو فاتحه هغسل كله فاتح، مش هغسل واحده غامقه مع واحده فاتحه، علشان دي ما تغيرش لون دي او دي تبهت على دي. فانتي عودي نفسك كده، لما يكون لو انتي مثلا عندك اوضه اطفال والاوضه مثلا اللي فيها سرير كبير، حاولي على قد ما تقدري هتحطي هنا مثلا ملايات حمراء، حطي هنا كمان ملايه حمراء، هتحطي هنا ملايات صفراء، حطي هنا كمان ملايه صفراء، او حتى فواتح مع بعض، بحيث لما تيجي تغسليهم غسله واحده يبقى الالوان يعني ما تبهتش على بعض. وفي غسيل برضو الملايات انا بحب قوي ان انا اشغلها على غسل، وبعدين اطفي، يعني الغسالة خلاص بتغسل وبعدين بتطفى، وبعدين اسيبها بس 10 دقايق منقوعة كده، واقوم جاية مشغلاها على غسل وشطف وعصر. بس العصر بخليها على درجة واحدة بس، يعني ما تعصرش الملاية قوي، بحيث لما انا انشرها على الحبل يكون لسه فيها ميه كده تقل الملايه، فتتفرد على الحبل بدل ما تتكرمش منك يعني. فتسيبي كده فيها ميه شويه، ما تعصرهاش نفس عصر الهدوم العاديه. تمام بقى، طلعت بقى الحاجة تتشمس كده وتتحمص كده في البلكونة. وبعدين جيت بقى شلت المشايات بتاعت الأوضة كلها، وهحطها برضو في البلكونة كده ان هي تتعقم كده وتتشمس شوية يعني. دي البلكونة التانية بتاعتي انا، اللهم لك الحمد اللهم بارك يا رب. عندي بلكونتين، بلكونة فيها المنشر بتاع الغسيل اللي بنشر فيها الغسيل، والبلكونة دي على الاغلب يعني بدل التانية ما فيهاش غسيل. خلاص بحط، يعني لو البلكونة التانية فيها غسيل بحط السجاد في دي، لو البلكونة التانية ما فيهاش غسيل بحط السجاد في التانية، علشان التانية الشمس بتيجي فيها اكتر من دي شوية يعني. فحطيت هنا بقى السجاد بتاعي يتشمس كده ويتهوى بقى، وياخد بقى تحميصه كده حلوه من الشمس. واخش بقى ابتدي اشوف بقى هعمل ايه في الاوضه بتاعتي. الجو حر جدا اليومين دول، والواحد لما يجي يروق او اي حاجه في الشقه طبعا الحر بقى بيزيد، وتحسي كده ان انت بقى اتمليتي عرق ومش قادره ان انت تكملي. بس هنعمل ايه، لازم برضه نقعد كده في مكان نظيف. شغلي كده لو عندك تكييف شغليه، لو عندك مروحه شغليها، وخليكي كده يعني نشيطة كده، وابتدي كده سمي الله وصلي على سيدنا محمد كده، وقومي شوفي بقى بيتك ناقصه ومحتاج اي حاجة عايزة تروق روقيها، اي حاجة عايزة مثلا عندك خضار عايزة تفرز فرزيه. المهم شوفي كده مصلحة بيتك وبلاش كسل. تمام. انا بقى هنا ابتديت كده في نظافة الأوضة دي. شلت بقى الكومودينو، لقيت بصراحة وراه ورق وحاجات كتيرة قوي، فشلته ولميت كل حاجة وكنستها، ولميت اي تراب وراه، وجبت الموب بتاعتي وسيقت وراه علشان ارجعه تاني مكانه، ويبقى خلاص المكان ده خلصت منه. بعد كده بقى كملت كنس الأوضة من اي تراب فيها، وهبتدي برضو ان انا اجيب الموب، وحطيت فيه شوية من الكلور الالوان اللي هو السايب اللي انا بشتريه. انا بشتري كلور الوان سايب، حطيت منه غطا كده، وحطيت منه كمان غطا من ديتول اللي بالليمون. بيدي ريحة حلوة جدا للأوضة، وبتحسي كده بانتعاشة كده وانتي بتروقي. واي اتساخات بقى في الارض اي حاجة بتتشال معاكي على طول. انا طبيعي بحب اسيق الارض بمية سخنة، لكن بصراحة عشان احنا اليومين دول في الحر، والمية اصلا كده كده بتنزل سخنة، وكمان ما بشغلش السخان خالص، فبجيب خلاص مية من الحنفية وخلاص وبسيق الارض. بس الديتول اللي هو بالليمون ده بصراحة حلو جدا، بيعمل ريحة حلوة قوي، وبيشيل اي اتساخات في الارض. خلاص بقى هنا كده خلصت الأوضة كلها ونفضتها ونفضت المراتب، وخليت الدنيا كده زي الفل. سبتها بتاع نص ساعة كده علشان الأرض تنشف خالص ما يكونش فيها أي حاجة، وقمت جاية بقى أحط الملايات. بصراحة يا بنات الشغلة اللي هي من بدري بتحسي ان انتي بتخلصي وبتنجزي يومك. انا كنت هنا بقى عشان بادئه من بدري، بالنسبه لي انا بادئه من بدري، يعني مش بدري، مش من الساعة 7 الصبح ولا 10 الصبح، لا، يعني أنا كنت بادئة هنا من الساعة 11. بس أنا طبيعي أنا ممكن أبدأ في شغل البيت قرب العصر، لكن النهاردة عشان أنا بادئة فيه كده بدري،
فحاسة ان اليوم كان فيه بركة، خلصت حاجات كتيرة جدا انا كان نفسي اعملها. طبعا مش كل حاجة بقدر ان انا اصورها، انا بس بصور الحاجات اللي هي هتشجعكم مثلا معايا او كده، لكن في حاجات كتير طبعا ست البيت بتعملها، ده الطبيعي يعني. فمسكت بقى الأوضة وعملت حاجات كتيرة قوي بصراحة. اليوم ده أنجزت حاجات كتير، كنت قايمة كده الحمد لله، اللهم لك الحمد يا رب، نشيطة كده ونفسي أعمل حاجات كتيرة قوي. الحمد لله عملت اللي قدرت أعمله، واللي ما قدرتش أعمله أجلته اليوم تاني. يعني مش شرط إن انتي تضغطي نفسك كله في يوم واحد، لا، بس وقت النشاط بقى ما يدق بابك سيبي كل اللي في ايدك وقومي اعمليه، سيبي الموبايل من ايدك خالص، لان الموبايل ده اكتر حاجة بتخلينا نكسل. الموبايل بدل ما هو في ايديكي على طول، طب هشوف الفيديو ده يخلص الفيديو ده، طب هشوف الفيديو اللي بعده، لغاية ما تلاقي اليوم خلص وانتي ما عملتيش اي حاجة مفيدة في يومك. اي حاجة مفيدة زي ايه؟ زي ان انا اروق بيتي، اعمل اكل حلوة لاولادي، اعمل لهم حاجة حلوة، اعمل لهم حاجة مفيدة. لو ولادك في الدراسة اقعدي ذاكري لهم. لكن طول ما الموبايل في ايدك هتكسلي خالص ان انتي تعملي حاجات كتيرة جدا. فكده استعيني كده بالله دايما وتشجعي كده، وقومي خلصي كل اللي وراكي. اكيد طبعا بيجي علينا اوقات بنبقى كسلانين فيها ومش قادرين نعمل اي حاجه خالص. ماشي، يعني لو تعبانه جسديا او مش قادره ان انت تعملي حاجه، عدي يوم يومين، لكن ما يفضلش على طول بيتك مش نظيف ومش مرتب وما بتعمليش كده اكل كويس بتقضيها اي حاجه وخلاص. لا، يعني خليها شويه كده، والاكتر الاكتر الشويه الحلوين دول. تمام كده، خلاص خلصت الأوضة وكانت خلاص بقى المخدات كانت شمست كده الشمسية الحلوة. انا بقى ما حطيتهاش كتير قوي، بس حطيتها بتاع ساعتين كده، اخدوا الشمس الحلوة يعني. بس بقى ودخلتهم، وعشان كمان كان نفسي بقى اختم يعني اليوم بدري. فخلاص بقى خلصت كل حاجة الحمد لله في الشقة. وقلت بالمرة انشر بقى الملايات اللي انا غسلتها، عشان ما تفضلش كتير في الغسالة، لان الملايات من اقل حاجة بتتكسر. لو سبتيها كتير في الغسالة هتلاقيها بتبتدي ان المية اللي انتي سايباها فيها شوية دي خلاص بقى تتبخر منها، هتلاقيها كرمشت وبتبقى شكلها وحش قوي وهي مفرودة كده ومكرمشة، ما بتبقاش لطيفة يعني. فخليها بقى على طول اول ما تخلصيها تقومي جاية نشرها على طول. هو عامة الصيف علشان الجو بيبقى حر قوي، فبرضه الهدوم بتحسي ان هي ريحة الكمكمة فيها ممكن تبقى بسرعة شوية في الصيف عن الشتاء. فانتي احسن حاجة ان انتي خلصتي الهدوم من هنا، قومي جاية على طول مطلعها من الغسالة ونشرها على طول. وقفت بقى هنا كده نشرت الغسيل، وكان الجو بصراحة حلو، بس كانت الشمس حامية، فانا عمالة اجري كده ورا نفسي عايزة اخلص بسرعة علشان ادخل. رغم ان انا بحب الوقت ده، بحب اقف فيه، بس بصراحة مش يعني بعد العصر بساعة بساعة ونص بساعتين كده يعني بيكون الشمس خلاص هبطت شوية. لكن احنا كنا هنا بعد العصر مباشرة، يعني انا صليت العصر وطلعت على طول نشرت الملايات، فكانت الشمس حامية قوي. بس الحمد لله يعني ان ربنا بيعيننا وبيقدرنا ان احنا نعمل كل حاجة في بيتنا. اللهم لك الحمد ولك الشكر ولك الفضل ولك المن يا رب العالمين. خلاص بقى هنا نشرت، وكنت كمان دخلت السجاد من البلكونة التانية، بس هي السجادة الكبيرة نفضتها كده تنظيفة حلوة، نفضتها جامد بالمنفضة علشان اي اتربة تروح منها. وقمت جايه برماها وهعينها، لان بصراحة الجو الحر مش عايز سجاد كتير. فانا قمت جايه شايلاها، انا كنت شايلاها قبل كده بس ركبتها تاني عشان كان في ناس جايين لي، فحطيتها تاني. وبعدين بقى شلتها خلاص مش هحطها تاني بقى. خلاص بقى خلصنا بقى الحمد لله روتين الأوضة، وخلصنا تنظيف الأوضة ونشرنا الغسيل. نخش بقى على المطبخ. البطاطا دي كانت عندي من مشتريات انا كنت مشاركاها معاكم قبل كده. البطاطا دي عندي لو اقول لكم بقالها يجي اسبوع، كنت ناسياها خالص، بس الحمد لله ان انا افتكرتها علشان الحقها بقى قبل ما تبوظ. جبتها كده وقمت جايه مشرطاها كده بالسكينه، مديها كده كام غزه كده بالسكينه. وقمت جايه حطاها في الصاج ده ورش عليها سكر وحط عليها كوبايه ميه، وبسيبها في ارضيه الفرن. كل ما الميه تنشف من عليها بطلعها وبقلبها على الوش التاني، وبحط عليها شوية مية تانيين، وهكذا وهكذا لغاية ما هتستوي. وكان غدانا بقى النهاردة كان مكرونة وكبدة وخيار، وكمان كان العيال كده معاهم شيبسي اخدته كده منهم، وقلت برضو نحطه كده في الاكل مع الاكل يعني ناكله كلنا مع بعض. انا كبدة عندي يعني حاجة خضرة، لازم يكون جنبها حاجة خضرة، جرجير. طبعا لو جرجير ده اول حاجة، اول المتطلبات كبدة وجرجير. لكن مفيش بيبقى خيار بقى، بيبقى اي حاجة خضرة يعني جنبها.
واكلنا بقى، واللهم لك الحمد ولك الشكر لينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم اطعم كل جائع على وجه الارض يا رب، اللهم امين. هنا بقى ايه، كانت البطاطا بصوا خلاص خلصت. طبعا الصاجة بتتبهدل علشان السكر، عشان ده مية وسكر، لكن لو عندك ورق فويل ممكن تحطيه، او ورق زبدة، او ورق ابيض من كراسة عادية ممكن تحطيه كده، تبليه مية وتحطيه مش هيحصل له اي حاجة. بصوا بقى هنا استوت، وبصوا كانت جميلة، وكانت طعمها زي اللي بتتباع بره ومكرملة كده، وكانت طعمها حلو قوي. لو مش عايزة تحط لها سكر عادي مفيش مشكلة، هي اصلا البطاطا بتبقى مسكرة، بس السكر شوية السكر اللي بتحطيهم عليها دول بيخليهم كده تتكرمل، وبيوديها في حتة تانية خالص. وبالنسبة بقى للصاجة فهي بس حبة مية ننقعها فيها شوية، حبة مية على حبة خل، هترجع تاني قشطة وزي الفل، بحتة سلكة كده هنضفها وترجع تاني زي الفل. بس كده، ده كان الفيديو بتاعي النهاردة، بتمنى يكون عجبك واستفدتي منه ولا بمعلومة بسيطة. ما تنسينيش بلايك حلو زيك لو عجبك الفيديو، لو مش مشتركة معايا تشتركي معايا، واشوفكم فيديوهات تانية كتير. سيبكم في رعاية الرحمن، مع السلامة.